يا اهلا بالاساطير والقسم الخامس من حكاية اكيرا. فلو لسه ما شفتش الاجزاء السابقة من الحكاية انصحك تروح تشوفها الاول، هتلاقي الرابط موجود في صندوق الوصف وفي اول تعليق. وكنا شفنا في القسم السابق اكيرا لما تمكن من اعادة العلاقة بين ايميليا واختها كيلكا، وبعدها بقى بنشوف كيلكا وهي بتودع اختها اللي قررت تكمل رحلتها مع اكيرا. وكيلكا قالت ليها دي بلدك وتقدري ترجعي وقت ما تحبي. اما اكيرا فبيشكر ليام والملك على حسن استضافتهم طوال الفترة اللي فاتت، وليام بيطلب من اكيرا يخلي باله من ايميليا كويس، والملك بيلمح انه قريبا هيتم خطبة ليام لكيلكا، وبيقول لهم في موكب كبير هيوصلكم للميناء. اكيرا بيقول له بس مش هيبقى الامر كده مبالغ فيه. فالملك بيقول له الفترة اللي فاتت حصلت حوادث خطف كتير في طريق الساحل. ايميليا بتقول لوالدها ما تقلقش اكيرا قوي وهيقدر يحمينا. والدها قال لها من الطبيعي اني اكون قلقان عليكي، ولو كان ينفع كنت وصلتكم بنفسي عشان اتاكد انك هتبقي بخير. فكيلكا بتقول انا هوصلها وكمان ليام لا ولكل الجنود، لكن اكيرا بيرفض وبيقول لهم كفايه الموكب اللي هيكون معانا. وفي الطريق بقى اكيرا بيقول ليورو غريبه يعني ما سمعنا صوتك خالص والملك موجود. يورو بيقول له لانه قليلين اللي ممكن يتقبلوا الشياطين والوحوش، فكان ممكن اسبب ليك المشاكل لو اتكلمت. اكيرا بيقول له يعني على العقل عشان كده عملت نفسك قط وديع، وبيسخر منه بيقول له كده ممكن ملك الشياطين يتضايق منك لو فضلت تتصرف بأدب كده، هو اكيد بيراقبنا الصح. فيورو بيقول له عيني وداني مرتبطان بالسيدة الشياطين لكنه ما يقدرش يتحكم في تصرفاتي، فما تقلقش انا مش ناوي اخونك. اكيرا بيقول له لو اضطريت وواجهت السيد الشياطين ابقى خليك في صفه. يورو قال له مش وقته الكلام ده، لما يحصل نبقى نشوف. لكن فعلا ملك الشياطين نفسه يقابلك النهارده قبل بكره. ايميليا بتقول لاكيرا ممكن يكون سيد الشياطين عاوزك حليف ليه لانك امبارح كنت جامد جدا. يورو بيأكد على كلامها وبيقول ممكن برضه لان اللي انت عملته في المعركه السابقه اكيد اثار اهتمام سيد الشياطين، لان مفيش حد غيرك تقريبا بيقدر يستخدم سحر الظلال، ما بالك بقى انك غطيت جسدك كله بيه. فاكيرا بيقول انا عملت ده وانا مش مدرك بدون قصد لاني كنت خايف يلتهم كيلكا. وفجأة اكيرا بيشعر بحاجة فبيأمر الجنود يقفوا فورا، وبيقول مهارة رصد الحضور رصدت حاجة، وبيكونوا الخاطفين اللي الملك قال عليهم واللي بيكونوا ماسكين طفلة من الإلف وبيهددوهم لو حد اتحرك هيقتلوها. وأكيرا بيعرف إن معاهم حد عنده نفس القدرة دي، وواحد من الخاطفين بيطلع حبل وبيقول لهم كتفوا بعض. ولما بيشوفوا إيميليا بيعرفوا إنها الأميرة فبيبقوا سعداء وبيقولوا غرام سما هيبقى سعيد قوي بيها. وفي اللحظة دي أكيرا بيستخدم قدرة إخفاء الحضور وبسرعة رهيبة بيهجم على الخاطفين وبيسقطهم، وبعدها بيأمر الجندي اللي معاه يكتفهم بالحبال. وإيميليا بتفك الطفلة وبتقول لها انت في امان دلوقتي. وبعد تكتيف الخاطفين اكيرا بيستجوب قائدهم وبيقول له قول لي بقى اللي مشغلكم اسمه غرام سما. فواحد من الجنود بيقول لاكيرا انا سمعت الاسم ده قبل كده، ده واحد من افراد العائلة الملكية في مدينة اوروك اسمه غرام، واوروك هي اكبر بلاد في قارة الوحوش. فاكيرا بيطلب منه ياخد اللصوص وباقي الجنود والطفلة ويرجع بيهم على القصر، وبيقول له احنا هنقدر نكمل طريقنا لوحدنا. وبعد شوية بيكون وصل اكيرا واصدقائه الى احدى السفن بالفعل، وبيقول عاوزين اول ما نوصل للمدينة نظبط اسلحتنا وكمان انا عاوز ازود قوتي. فايميليا بتقول له هو انت بقوتك الحالية محتاج قوة تانية؟ فقال لها مفيش مشكلة لو كان ده هيضمن لي الانتقام للقائد ساران. يورو قال له في متاهة للوحوش في مدينة الميناء تقدر ترفع فيها مستواك، ولان هيفضلوا 4 ايام كاملين في البحر لحد ما يوصلوا. يورو بيقرر ينام، وايميليا كانت سعيدة لانها اول مرة تسافر بالسفينة. اما اكيرا بقى فبيكون قاعد بيقرا في الكتاب اللي والد ايميليا اداهوله هدية. واخيرا بيوصلوا لقرية الوحوش، واول ما بيتحركوا بيلاقوا في وشهم مجموعة بيهددوه وبيطلبوا منه يمشي ويسيب ايميليا ليهم والا هيقتلوه. اكيرا بيأمر ايميليا تفضل مكانها وبيتجه ليهم فبيتريقوا عليه وبيقولوا له انت فاكر نفسك مين؟ مفيش اي بشري يقدر يجارينا في القوة، وبيهجموا عليه. وهنا اكيرا بيفعل قدرة الظلال وبيوجه هجوم مضاد عليهم وبيعميهم وبيسيبهم وبيكمل طريقه. يورو بيقول له ليه ما خلصتش عليهم؟ اكيرا بيقول له عشان ما اعملش دوشه والفت النظر ليا. والعجيب بقى انه هم ماشيين في المدينه كل اللي كان بيشوفهم كان بيخاف. فايميليا بتسال يورو عن السبب فبيقول لها في القاره دي بيخافوا من القطط السوداء. وبعد شويه بيوصلوا الفندق يرتاحوا فيه، ويورو بيخلع وبيقول لهم هروح اشوف صديق قديم. وفي الصباح بيجي لهم حد، يورو بيقول لهم ده كرو حداد وانا اللي استدعيته، وانا اقترحت اننا نيجي القاره هنا لان فيها افضل حداد في العالم
العالم وهو كرو. كرو بيطلب من أكيرا يوري له سلاحه اللي عاوز يصلحه. لما بيشوفه بيقول له واضح انك فرمته في المتاهة العظيمة، انا اقدر اصلحه لك لكن هيكلفك شوية. أكيرا بيقول له اللي انت عاوزه هديهولك، وكمان انا عاوز شوية اسلحة خفيفة تانية. كرو بيقول له واضح انك قاتل لكن خبرتك قليلة، واشك انك هتقدر تستخدم الاسلحة اللي هصنعها بشكل كويس. إيميليا بتبقى متعجبة، هو ازاي عرف كل ده؟ فيورو بيقول لها هو مش مجرد حداد عادي لكنه كمان خبير في القتال، لانه زمان كان عضو في فريق البطل السابق. كرو بيدي ورقة لأكيرا فيها المواد اللي هيحتاجها لإصلاح سيفه وتكاليف الإصلاح، وبياخد السيف وبيقول له هات المواد دي والفلوس في أقرب وقت. ويورو بيقترح على أكيرا إنه يتجه لصيد وحوش المتاهة عشان يقدر يجمع الفلوس المطلوبة والمواد. فأكيرا بيقول له كمان عشان أرفع مستويات، ده شيء مثالي. وبعدين إيميليا بتقول لأكيرا هروح لكرو أسأله على حاجة، فأكيرا بيطلب من يورو يروح معاها عشان يحميها، وهو هيقعد يدور على شوية معلومات عن المتاهة اللي هنا عشان يكون جاهز ليها. وبيقول له لو في حاجة بلغني عن طريق التخاطر. وعند الحداد كرو بقى بتكون وصلت إيميليا ويورو، وإيميليا بتقول له فرقة البطل السابق فشلت في القضاء على سيد الشياطين، واللي نجا البطل فقط ورجل من عرق الوحوش اللي هو انت يعني. فقال لها ايوه كان في الف معانا ومات، فلو جاي عشان كده فتقدر توبخيني زي ما انت عاوزة لي تخلينا عنه. فإيميليا بتقول له معنى كلامك كده انكم ما نجتوش لانكم اقوياء. فبيقول لها ماشي عاوزة ايه يعني؟ فبتقول له علمنا ازاي اقاتل. فقال لها لا انا مش ناوي اعلم حد تاني. فبتقول له معنى كلامك ان كان ليك تلاميذ قبلي. فقال لها مفيش ولا واحد منهم كان جدير ان هو يكون تلميذ ليا، لانهم اما كانوا بيهربوا من صعوبة التمارين او بينهاروا. إيميليا وقفت وقالت له اوعدك اني لا ههرب ولا هنهار، وبتترجاه يكون معلمها. وبتقول له انا عاوز افضل مع أكيرا لكن الفرق بين قوتي وقوته كبير وده هيخليني عبء عليه، فلازم اكون اقوى. كرو بيقول ليورو انا قلت لك اني هقبل منك طلبات الاصلاح وصناعة الاسلحة فقط يا كابوس إلديا. يورو بيقول له وانا ما طلبتش منك غير ده، انما الانسة إيميليا فهي مع نفسها مستقلة عني انا وسيدي، ومن حقك تقبل او ترفض طلبها وبطل تناديني بكابوس إديليا. فبيقول له الحداد انت رمز الرعب اللي بس الرعب في قلوب عرق الوحوش على هذه القارة، فليه هناديك باسم تاني؟ فإيميليا بتسأل يورو ايه كابوس إديليا اللي هو عمال يقوله لك ده؟ فبيقول لها اللي حصل ده كم من قرن كانت إديليا اكثر مدن هذه البلاد ازدهارا، وملك الشياطين بعتني لها في مهمة للسيطرة عليها، وده كان رد على اقتحامهم لمناطق الشياطين. وكل اللي كان علي اعمله ان اوصل تحذير للقوى اللي بتحكم المدينة، وعملت ده واستخدمت قوتي لبث الرعب في قلوبهم. لكن في اليوم ده غرائز الشيطانية سيطرت عليا ودمرت المدينة بالكامل بجيوشها بشكل دموي، على الرغم من ان ما كانش ده المطلوب مني. ومن وقتها عرق الوحوش اطلقوا عليا كابوس إديليا، ومن وقتها بقت القطط السوداء هنا زي الكابوس بترعب الكل. يورو بيقول للحداد طول ما انا بخدم سيدي أكيرا فعمر الماضي ما هيتكرر ولا هتحصل المأساة دي تاني، فلو عاوز توبخني على اللي حصل زمان حقك. كرو قال له مفيش حاجة ليك جوايا عموما. وبيتذكر المرة اللي قبل دي اللي قابل فيها يورو، وقتها كان كرو واقف امام قبر اخته، وقتها يورو طلب منه ينتقم لعيلته منه، لكن كرو رفض وقال له انت مجرد أداة في ايد سيد الشياطين، واختي اصلا لا ماتت بسببك ولا بسبب سيد الشياطين، لكنها ماتت وهي بتحاول تساعد اللي كانوا تحت الانقاض بعد الدمار اللي سببته. الشخص مننا قتلها وقتل الكثير عشان ما كانش عاوز يساعد حد ويهرب لوحده، والشخص ده هو غرام كلاستر من العائلة الملكية، ده اللي طاري عنده. إيميليا بتقول له وانت قمت لاختك؟ فقال لها لا، لانها ما كانتش هتحب ان اعمل كده، وعموما مر قرن من الزمن على الامر ده. فإيميليا بتقول له انت جبان واختك مخليها حجة مش اكتر، لانها اكيد كانت هتتمنى تنتقم ليها، وانت بس خيالك اللي صور ليك ان ده هيكون احسن، لاني برضو حصل معايا حاجة زي كده وكنت ببرر هروبي عشان اختي لحد ما قابلت أكيرا وعرفني غلطي وواجهت مشاكلي. كرو بيتضايق من كلامها وبيطلب منها تمشي فورا، وبعدها بنشوف أكيرا في وسط المدينة بيتمشى وهو بيفكر هيدخل ازاي للمتاهة اللي هنا، لان مش بيدخلها غير مستوى معين من المغامرين. وبيقول انا هستخدم مهارة اخفاء الحضور وادخل براحتي، لكن فجأة بتهتز الارض من تحته وبيشوف الناس بيجروا ومن فوقيهم وحوش مرعبة بتطاردهم وبتدمر المكان. أكيرا بيصدم، ومن على بعد يورو وإيميليا بيشوفوا اثار الهجوم فبيتجهوا لهناك، وبتظهر هالة زرقاء مرعبة بتلتهم اللي في طريقها. إيميليا بتحاول تتصدى ليها بسحرها وبتطلب من يورو يساعدها، هي هتصد الهجوم وهو هيبعد اهل البلدة. وهنا بتظهر امامها واحدة على وحش، ودي
ودي هي اللي كانت أعطت لكيلكا الكرة وتسببت فيما حدث لها بعد كده. وبتكون طبعا عارفة إيميليا، وإيميليا بتعرف إن دي اللي خدعت أختها زمان. التانية بتقول لها أعرفك بنفسي الأول، أنا أورومتيريس سيد الشياطين، طلب مني أقضي على الكل واسيبك انت بس. وبتستخدم آلة موسيقية فبتتحاصر إيميليا بالهالة الزرقاء عشان ما تخليهاش تقف في طريقها. أما أكيرا فبيكون بيقتل في الوحوش بخنجر وبيتواصل مع يورو ذهنيا وبيسأله اللي بيحصل. يورو بيقول له للأسف الأميرة إيميليا اتخطفت، الشيطان المتسبب في الهجوم ده خدها للمتاهة. أكيرا بيجري بسرعة ناحية المتاهة لإنقاذها وبيكون قلقان جدا عليها، ولما بيوصل أمام المتاهة بياخد سيف من اللي واقعين على الأرض وبيبدأ يقتل في الوحوش اللي في طريقه. وبعدها بيوصل يورو واللي بيعتذر ليه إن إيميليا حصل لها كده وهي معاه. أكيرا قال له ما بقاش مهم الكلام ده، الأهم إننا لازم نتخلص من كل الوحوش اللي في المكان. وبيأمر يورو يبعد من المكان عشان ما يتأذاش لأنه هيفعل سحر الظلال، فبسرعة بيبعد يورو. وبعدها أكيرا بيفعل سحر الظلال جحيم الظلال، وقتها ظلال أكيرا بتنتشر في المكان وبتقتل في الوحوش. أكيرا غضبه كان عمال يزيد وقوة الظلال برضه عمالة تزيد. وقتها أكيرا شعر إن في حد تاني غير عائلته مهم في حياته لازم يحميه، لكن من كتر استخدامه لسحر الظلال فقد الوعي لأنه استنزف كل قوته فسقط على الأرض فاقدا الوعي. فيا ترى إيه اللي هيحصل يا أصدقائي؟ ده اللي هنعرفه في القسم القادم إن شاء الله. فما تنساش يا صديقي تدعمنا بلايك وتعليق عشان نستمر. السلام.